السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي من السهير، عاملين ايه؟ يلا بقى نكمل. احنا كنا المرة اللي فاتت وقفنا لحد نص الدرس. طبعا انا بكلم ناس تانية اعدادي، احنا كنا خدنا اول درس خدنا نص. طيب دلوقتي بقى هنكمل. احنا كنا عرفنا المادة، عرفنا حالاتها الصلبة والسائلة والغازية، وعرفنا حاجات كده عن كل حاجة فيهم. دلوقتي انا عندي حاجة بقى، خلاص احنا قلنا هنحل ده. لو حد وقف مع حاجة قلت له يبعتلي، وفي ناس بالفعل بعتوا جاوبتهم والدنيا تمام معاهم. طيب هناخد بقى حاجة دلوقتي اسمها النموذج الجسيمي للمادة. يعني ايه نموذج جسيمي للمادة؟ مش انا كنت قلت قبل كده المادة بتتكون من جزيئات، والجزيئات بتتكون من ذرات. ممكن بدل الجزيئات دي خالص نخليها جسيمات. يبقى انا عندي الجسيمات هي الجزيئات اللي جوه الماده. طيب الجسيمات دي مالها؟ قال لي الجسيمات دي بتكون في كل ماده مختلفه عن الماده التانية. يعني انا عندي الماده الصلبه الجسيمات بتاعتها مترابطه ومتقاربه جدا، يعني زي الصوره دي كده، بصوا جسيماتها ملزقه في بعض. السائله لا، في مسافات شويه، والغازيه في مسافات اكتر. بمعنى الماده الصلبه اهو ماسكه في بعض قوي، السائله كده اهو، الغازية خالص بعيدة. طيب قال لي بقى ايه في نظرية الجسيمات دي؟ قال لي في شوية فروض كده. أول حاجة قال لي المادة فيها جسيمات ما بشوفهاش بعيني. جسيمات الواحدة، المادة الواحدة ايه جسيمات الواحدة دي؟ جسيمات المادة الواحدة متماثلة. يعني ايه متماثلة؟ يعني أنا مثلا لو عايزة أرسم ايه جسيمات لعنصر الأكسجين، هفضل أعمل بصوا دوريات جنب بعض كده كلها شبه بعض لو هو اكسجين نقي. طب لو هو مثلا ميه، الميه فيها اكسجين وفيها هيدروجين، فيها حاجتين، فانا مش هعمل دوريات شبه بعض. هعمل ايه؟ تعالي كده يا دوريات هنا. ماشي، هعمل ايه بقى؟ شايفين الدوريات دي؟ هعمل مثلا دورية مربع، دورية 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 مربع. ايه ده؟ ده مش المية بس مثلا. يعني انا دلوقتي اهو عندي ده جسيماته شبه بعض، ليه؟ ان ده حاجة واحدة بس. طب ده جسيماته مش شبه بعض لان هو في حاجتين. يبقى لو حاجة فيها حاجتين الجسيمات بتختلف، انما لو حاجة واحدة الجسيمات بتبقى شبه بعضها. طيب قال لي في الجسيمات دي بتبقى مخزنة طاقة اسمها طاقة ايه؟ وضع، بسبب ان هي في بينها قوة تجاذب. وحاجة تاني بتبقى فيها طاقة حركة، لان دايما الجسيمات بتبقى في حالة حركة مستمرة. يبقى انا عندي حاجتين مهمين قوي هما اللي بيجوا في الاسئلة. لو قالك طاقة وضع ليه؟ بسبب قوة التجاذب. طب حركة ليه؟ لان هي اصلا في حالة حركة. بس كده. طيب قال لي بقى حسب ترابط الجسيمات دي بتختلف خصائصها، زي ما قلنا متقاربة قوي صلبة، نص نص سائلة، متباعدة غازية. طيب تعالوا نشوف مثلا المادة الصلبة اهي. قال لي قوة التجاذب بتاعتها قوية جدا، لازقة ببعضها جدا اهو. بصوا ده انت هنا دلوقتي مادة صلبة، هعمل كده. يبقى انتوا اعملوها معايا كده، مادة ايه؟ صلبة. بصوا كده، في مسافات اهو. ايه اللي انا بعمله ده؟ ماشي. في مسافات؟ مفيش. يبقى بدل مفيش مسافات كده وكلها متقاربة، يبقى دي مادة صلبة. فقال لي عندي قوة تجاذب قوية اهو. يبقى جسيمات المادة مترابطة وغير قابلة للانسياب. قلنا حاجة ناشفة ما تتكبش ما تدلقش، كلهم ماسكين في بعض ينزلوا حتة واحدة، زي القلم زي التليفون زي الكرسي، حتة واحدة يقع حتة واحدة لانه ماسك في بعضه قوي. طيب وطبعا شكله ثابت. المسافات البينية بين الجسيمات صغيرة جدا اهو. يعني ايه مسافات صغيرة؟ يعني بصوا كده المادة ماسكة في بعضها قوي. في مسافات لا، بصوا مفيش مسافات ما بين ايه صوابع وبعضها. ليه؟ لان هي متماسكة جدا فمفيش مسافات. طب عشان مفيش مسافات قال لي حجمها فضل ثابت وغير قابلة للانضغاط. اشمعنى غير قابلة بقى؟ انا اصلا هي مضغوطة لوحدها، فهضغطها تاني؟ ما هو مفيش مسافات، اتخري مفيش مكان خلاص، وقلنا ده في اول الفيديو. يبقى خلاص مفيش مسافات، مش هتقبل الضغط تاني، فخلاص كده هي غير قابلة للانضغاط. طيب قال لي تهتز الجسيمات في موضعها. يعني ايه تهتز في موضعها؟ انا عندي المادة الصلبة قلنا متقاربة كده،
متقاربة جدا. فعشان متقاربة كده ساعة ما تيجي يبقى فيها حركة بتبقى حركة بطيئة جدا، اسمها حركة اهتزازية، يعني اخرها تهتز كده في مكانها. عارفين لما انا عاملة ايدي كده لو قلت لحد تعالى فكها، اخره يعملها لي كده، هزها. انما لو انا عاملاها كده هيفكها بسهولة. طب كده هيفكها بسهولة اكتر. يبقى المادة الصلبة الحركة بتاعتها بطيئة جدا اهتزازية، وده خلى الانتشار فيها قليل. هي ما بتتحركش عشان تقلب الحاجة جواها، هي هتفضل ثابتة مكانها والحاجة هي اللي هتنتشر، عشان كده الحاجة بتنتشر فيها ببطء جدا. طيب المادة السائلة نص نص بقى، قوة التجاذب ضعيفة نسبيا بس كافية لتماسكها. يعني اهو بصوا لامسين بعض بس مفيش تجاذب قوي. قال لي عشان كده ملهاش شكل ثابت وقبل الانسياب، يعني اهو قبل ان هي تسيب بعضها شوية تتدلق. طيب المسافات كبيرة نسبيا، في مسافات اهي ما بين صوابعي كبيرة نسبيا. قال لي علشان كده ليها حجم ثابت بس غير قابلة للانضغاط. حد يقول لي يا مس ما في مسافات اهو ليه ما بتنضغطش؟ اقول لك المادة السائلة المسافات اللي بينها ما تسمحش بالضغط، عكس المادة الغازية اللي هناخدها دلوقتي. طيب تتحرك الجسيمات بحرية نسبيا نسبية يعني ايه؟ يعني الجسيمات بتتحرك مش قوي بس بتملى الحاجة اللي تتحط فيها، مش زي الهواء يملى الأوضة كلها. انما المية تقدر ان هي تملى حاجة تانية، مثلا بتاخد شكل الإناء الحاوي. قلنا الانتشار بتاعها طبعا عشان هي بتتحرك أسرع بيكون بسرعة متوسطة. لو أنا عاملة إيدي كده أهو وقلت لحد تعالى فكها هيفكها بسرعة متوسطة، فالسرعة دي هتخلي الحاجة تتقلب فيها وتنتشر بسرعة. طيب وبرده سرعة متوسطة. بعد كده المادة الغازية قال لي قوة التجاذب ضعيفة جدا، مفيش تجاذب اهو، منعدمة أصلا، ملهاش شكل ثابت وبتاخد شكل الحاجة اللي محطوطة فيها. طب المسافات كبيرة جدا اهو، مسافات البينية كبيرة جدا، مفيش اصلا يعني مفيش تجاذب، فالمسافات بعيدة قوي. عشان المسافات بعيدة ملهاش حجم ثابت وقابلة للانضغاط. دي الحتة اللي انا بقول لكم عليها. يعني ايه؟ في مسافة كبيرة قوي تقدر تتاخر على بعضها تاني. السائلة كانت المسافات ما تسمحش ان هي تتاخر، ولا الصلبة طبعا. انما الغازية بصوا في مسافة اقدر ان اضغط دي على دي ويقربوا من بعض طالما في مساحة اهو. اخر حاجة قال لي بتتحرك بطريقة عشوائية وبحرية تامة. لو انا قلت لحد فك ايدي وايدي بعيدة قوي كده، سهل قوي ان هو يفكها، فبتتحرك بسرعة جدا جدا. عشان حركتها بسرعة جدا الانتشار فيها سريع جدا. طيب في حاجة بقى قبل بس ما اخش عليها، يبقى انا عرفت مادة صلبة افتكروها ازاي، اعمل ايدي كده. سائلة، غازية. طيب صلبة غير قابلة للانضغاط، حجمها ثابت، شكلها ثابت، ما بتنسابش. طب السائلة بتنساب، غير قابلة للانضغاط، شكلها بيتغير وحجمها ثابت. طيب الغازية، قلت الغازية قابلة للانضغاط، بتنتشر بسرعة. دي بقى ايه العسولة بتاع كله، بتوافق على اي حاجة. بيقول لي في عالم اسمه براون، شايفين عم براون؟ تحفة. عشان انا بكذب، عشان هو مش تحفة. ما علينا. عمو براون عمل ايه؟ قال لي اكتشف حركة اسمها الحركة البراونية. الحركة دي قال لي لو في حبوب لقاح موجودة في مية، حبوب اللقاح بتاعت النبات موجودة في مية، بتبقى في حالة حركة عشوائية في جميع الاتجاهات، عمالة تتحرك كده وكده وكده. بصوا حركة عشوائية، حبة رايحين كده، حبة كده، حبة كده، حبة كده. طيب قال لي ايه اللي حصل بقى للحركة دي؟ قال لي سماها الحركة العشوائية دي بالحركة البراونية، على اسمه، هو اسمه براون يبقى الحركة براونية. طب سبب حدوثها ليه الجزيئات دي بتتحرك حركة عشوائية كده؟ قال لي بيحصل تصادم بالجزيئات المائع. المائع عندي هنا مية، واحنا عارفين المائع يا اما سائل او غاز. طيب بتتصادم جزيئات المية او المائع مع ايه؟ قال لي مع حبوب اللقاح، الجزيئات الكبيرة نسبيا زي حبوب اللقاح اهو. يبقى انا معايا مية، المية دي فيها حبوب لقاح، المية دي مائع جزيئاته بتتصادم مع جزيئات حبوب اللقاح. قال لي علشان كده بيحصل ان حبوب اللقاح بتتحرك حركة عشوائية، سماها الحركة البراونية. طيب قال لي هنا بصوا كده تعريفها، الحركة البراونية هي حركة عشوائية في جميع الاتجاهات للجزيئات الكبيرة نسبيا زي حبوب اللقاح، المعلقة في مائع زي المية، نتيجة تصادمهم معا، ان ده بيتصادم مع ده. هنا طبعا ملخص لك اللي احنا قلناه في الدرس كله. قال لك اهو المادة الصلبة قوة التجاذب قوية،
السلوك بتاعها شكلها ثابت، ما بتاخدش شكل الحاجة اللي محطوطة فيها، ومش هينفع تتكب. المسافات البيانية صغيرة عشان هي لازقة في بعضها. هنا قال لي عندها حجم ثابت وغير قابلة للانضغاط، ما بتنضغطش. طيب الحركة بتاعتها في موضعها بتهتز، علشان كده الانتشار فيها بطيء. طب السائلة التجاذب ضعيف. السلوك بتاعها قال لي شكلها غير ثابت، عشان كده بتاخد شكل الحاجة اللي موجودة فيها وقابلة تتكب. المسافات كبيرة نسبيا، حجمها ثابت وما بتنضغطش. قال لي بتتحرك بحرية، عشان كده الانتشار متوسط، بس بحرية ايه؟ نسبية. هنا الغازية التجاذب ضعيف، عشان كده ملهاش شكل ثابت وبتاخد شكل الحاجة وقابلة للانسياب. المسافات كبيرة جدا، عشان كده حجمها مش ثابت، بيقل لما بضغط عليها وقابلة للانضغاط. وطبعا بتتحرك بعشوائية وبحرية ايه؟ تامة. يبقى هنا حرية، بصوا هنا حرية نسبية، انما هنا حرية ايه؟ تامة. عشان كده الانتشار هنا سريع، انما هنا عشان نسبية الانتشار كان متوسط. اخر حاجة خالص في الدرس حاجة اسمها حالة البلازما. ايه حالة البلازما ده؟ كلنا شفنا البرق، اللي هو الضوء اللي بيظهر مرة واحدة لما الدنيا بتبقى بتمطر. ليه البرق ده بيحصل؟ او البرق ده بيتكون من ايه؟ او ده مثال على ايه؟ قال لي انا عندي حالة اسمها حالة البلازما. ايه حالة البلازما دي؟ قال لي لو حصل ان الغازات، الهواء مثلا، سخن جدا جدا لحد ما الحرارة فيه وصلت آلاف أو ملايين درجات الحرارة، يعني سخن قوي، فالهواء ده بيحصل له حاجة اسمها تأين. يعني الهواء أو الغاز لما بيسخن جدا جدا بيحصل له تأين. طب لما بيتأين يعني ايه تأين؟ يعني تحول لإلكترونات سالبة ولأيونات موجبة. خدتوا الكلام ده في أولى إعدادي، موجب وسالب، اتحول لموجب وتحول لسالب. قال لي الحالة دي ساعتها أنا بسميها البلازما، وهي الحالة الرابعة للمواد. يبقى أنت ما بقتش عيل صغير، مش هقولك المواد صلبة سائلة غازية واسكت، لا، أنا عندي المواد صلبة سائلة غازية بلازما. طيب قال لي هنا مميزات حالة البلازما إن هي عندها توصيلة كهربية مرتفعة. ليه؟ لأن هي بتتكون من موجب وسالب، تحسوها كهرباء اهي، فعندها بتوصل يعني الكهرباء زي البرق كده. البرق ده عبارة عن كهرباء أصلا، لو لمس حاجة بتتحرق بتتكهرب. طيب قال لي أشوف البلازما دي فين؟ قال لي في الفضاء زي الشمس، النجوم، السديم الكوني. قال لي في البرق، في الشفق القطبي. ايه الشفق القطبي؟ أو ظاهرة الأوروروا. قال لي الشفق القطبي ده بتحصل، بنشوفها مثلا في القطب الشمالي أو الجنوبي في بلد غالبا اسمها النرويج. بيشوفوا السماء بيلاقوا فيها ألوان كتير قوي ظاهرة في السماء. ابحثوا عنها وشوفوا لها فيديوهات على التيك توك أو على الواتس. تحفة بيظهر ألوان كده في السماء، بيبقى شكلها مبهر بجد. يعني ثواني لو عرفت هجيبها لكم، لو معرفتش دلوقتي ابعتولي هبعتلكوا فيديو ليها. طيب دي حالة من حالات ايه؟ البلازما. بصوا انا دخلت بحثت اهو على التيك توك وجبت لكم ايه؟ حاجة للشفق القطبي. بصوا كده، بصوا الفيديو ده، شايفين الالوان اللي ظاهرة في السماء؟ شايفين؟ دي ناس حقيقية، وده بيبقى منظر حقيقي، والحركة اللي بتحصل دي حقيقية. طب دي حالة من حالات ايه؟ من حالات البلازما. يعني بتحصل بجد؟ بتحصل بجد، ناس مصورينها من عربياتهم اهي. طيب هنا بيشرح لك بقى بتحصل ليه. بس نلاحظ حاجة اسمها ايه؟ جسيمات مشحونة، ان هي موجب وسالب، ان الهواء تأين، فالهواء تأين واتقسم لموجب وسالب، وبيحصل حاجة كده مش عارفكم بقى التفاصيل بتاعتها، بس المهم يعني ان انا في الاخر بشوف المنظر المبهر ده في السماء. وديت حالة او نوع من انواع حالة البلازما، اللي هي الحالة الرابعة للمادة. طيب يا سنة تانية، احنا كده الحمد لله خلصنا الدرس على خير. هنا في تطبيق بس كده قالك ايه؟ التكييف. بيبقى فيه انواع يعني من التكييفات بتفكك الهواء الموجب وسالب عشان تفصل منه الجراثيم والبكتيريا وتنقيه. طيب هنا بقى خلاص انتوا كده هتحلوا الاختبار ده كمان، تحلوا بقى الاسئله. عليكم طبعا اسئله كتير، اسئله الكتاب المدرسي مهمه جدا. طيب الكلام ده كله يتحل، حاجه واقفه قدامك هنعمل ايه؟ كلمني. طيب رقمي 010-16-272-409. كلموني على الواتساب. الدرس اللي فات فيه ناس كتير قوي يعني الجزء الاولاني لما خلصناه في ناس دخلت وقالت لي يا مس احنا حبيناكي وشرحك ومش شرحك وموجوده فين، ورديت على الناس دي كلها. في ناس تاني
كان بيخش يسأله طب يا مس انا مش فاهمة الحتة دي، طب يا مس السؤال ده حلو ازاي، طب فكرة ده ايه، والناس ما شاء الله جميلة وحلوا حاجات كتير قوي. فأتمنى ان انتوا كمان تكملوا تحلوا، وصلوا لحد أسئلة مهارات التفكير العليا وحلوها، دربوا دماغكم، احنا لسه في الأول ومعاكم وقتكم. وبإذن الله مش هطول عليكم، في الدرس التاني على طول هينزل، واشوفكم على خير، سلام.